الدعاء، تقول له الله أنت تدري حاجتي إلهي بعد ما أقولها. الله يقول لا، من عوامل استجابة الدعاء الله يقول قل حاجتك بلسانك، قول شنو؟ تلفظ بيها. تقول له إلهي خو تدري بحالي أنت، يقول أدري بحالك بس أريدك تتلفظ. هذا التلفظ له انطباع إيجابي على روح الإنسان.